اهلا وسهلا بالجمال، اهلا وسهلا بالقنبر، اهلا وسهلا. هي قنبر، شو الاخبار؟ شو بلوزة حمراء وطاقية زرقاء، شو هالتحول هذا؟ ايه؟ انا اليوم الموديل كومبر. شو؟ انا اليوم موديل مش الكومبر القديم العتيق تبع ودي وجيب مشلوحين وطلبات وهات وجيب. شو هالتحول هذا؟ انا اليوم يعني موديل رسمي. وكمان شو عندك؟ احكي له. بشتغل رسمي، مسجل كل رسمي في ملف ضريبي وكله. لا لا، شو؟ مصور. يا زلمة انت منظرك منظر موديل يا زلمة. ليه؟ تتخوت انت عمالك. ادخل على كل الصفحات العالمية، على كل براندات، كل الموديل اسمر. اسمر؟ اعطيني موديل ابيض. بس انت مش لونك اسمر خيي. إلا خيي. انت لونك بني، انت قد ما لعبت بالحواكير قلب كحل لونك صار لبني يا زلمة. نطلع منك من وجهي. كل واحد زي ما بلشت الموديل ومش موديل صار كنت شرطوني. طير من هون. الضحيات بالحواكير جاي بيعمل لي موديل. لك هذا منظر موديل؟ هذا منظر موديل؟ هذا منظر شو اعمل انا فيه؟ هذا منظر موديل؟ لك هذا منظر موديل بدك ايش فيه؟ شو ايش في؟ بدك انت اسمع، انت بقول لك انت على بنطلون عمتي بخليكاش تصوره وتعمل موديل. شو ناقصني؟ لك انت صور على بنطلون عمتي اللي انهرى زمان. انت بدك انت لمرتك واولادك ممنوع تتصور. شو ناقصني؟ انت شو؟ لمرتك واولادك ممنوع تتصور وتبعث لهم صور، اوعى. شو ناقصني؟ شو ناقصك؟ كل شيء ناقصك، شو مش ناقصك؟ ناقصك كل مقومات الموديل. يعني انت مكيف حالك عن جد؟ اسحب يا عمي، اسحب، اركب سيارتك وطير من وجهي وبكشف شغله. مش راجع. يلا.